السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا، مرحبا بكم إخواني أخواتي فيديو جديد. إن شاء الله بنات غندير معكم القراشف أو ما يسمى بالقرص بطريقة جد سهلة وكيجيو رائعين البنات. بالنسبة للمقادير غنحتاج واحد نص كيلو ديال الفورص، وعندي هنايا قشرة ديال الليمونة محكوكة هي اختيارية البنات، عندي كويسة ديال الملح، معلقة كبيرة عفوا ديال الخميرة، تقريبا 3 المعالق ديال السنيدة، 2 معالق ديال النافع مهرمش. بالنسبة اللي ما تيبغيش النافع يقدر يستغنى عليه. عندنا هنا 3 المعالق ديال الزنجلان. بالنسبه للبنات الزنجلان خاصو يكون محمر لانه يكون داخل العجين، خاصو يكون محمر. وعندي هنا 3 المعالق ديال الزبده، عندي واحد 250 مليلتر ديال الحليب، ساشي عفوا ديال الفاني. اول حاجه البنات غادي ناخذ معلقه ديال الخميره وندير واحد الكاس فقط باش كيسرع عمليه التخمير او الاختمار تخمير الاختمار. ناخذ واحد المعلقه ديال السنيده، عندي واحد شويه الحليب دافي صافي، ونخلط ونخليه جانبا. درنا الدقيق ديالنا، غنديرو جميع النواشف، غنديرو فاني وغنضيفو النافع وغنضيفو الزنجلان وغنضيفو السنيده والملحه. يعني الملحه كتبقى على حسب الذوق كما كتشوفوا البنات. بالنسبه لهاد القراشم راه ما فيهمش البيض. قشره الليمون. هنا البنات غنضيفو داك 250 مليلتر ديال الحليب، يعني رابع ديال الحليب، ونديو العجين يتخلط كما كتشوفوا البنات. الخليط اللي درنا ديال الخميره والسنيده هو فاعل لينا البنات. هذيك رابعه ديال الحليب، لقيت خاصني شويه ديال الحليب، يعني العجين بات ليا قاصحه، ثم زدت تقريبا واحد 4 كاس. يعني العجين ما خصها تكون قاصحه، ما تكون رطبه. هنا بعد ما جمعت ديال العجين غنضيف دابا الزبده. هنا البنات بعد ما جمعت ديال العجين دابا غنضيف الزبده، غندير دفعه وحده البنات. البنات كما كتشوفوا الخليط يعني درتو في العجانه، ولكن تعمدت انني نوريكم في التليك. بالنسبه اللي ما عندوش العجانه كيخدم عادي. دونك هنايا كتبقاو تدلكوا وفي نفس الوقت كنضيفوا الزبده. انا دابا عاد كنضيف الزبده ديجا، يعني درت نصف ديال هذا، وكتبقاو تدخلوا الزبده في نفس الوقت كدلكوا بهذا الشكل حتى ما كتبقى الزبده. يعني الزبده انا كنضيفها تدريجيا. كذلك بنات واحد النقطه مهمه جدا بالنسبه للحليب، قلت لكم رابعه ديال الحليب، ولكن تبقى على حسب نوعيه الدقيق. يعني نتوما تقدروا تزيدوا كما قلت لكم الماء، زدت 4 كاس. يعني العجين على العموم العجين خاصها تجمع لكم، ما تكون قاصحه ما تكون رطبه. اين فوا كتبداو تضيفوا ليها الزبده كترطب. جميله البنات في هذا الكوس راه ما فيش البيض، كيجي رائع. نتمنى تجربوه. ها نتوما باش كتعرفوا العجين خاص باش انا دلكات مزيان خاصها تكون ملسه. وثاني واحد الطريقه كنا كنديروها في الكوس في لا فينوازري. هنايا كتاخذوا واحد شويه العجين وكتجبدوه بهذا الشكل. الا كان كيتقطع بحال هذا الشكل اللي شفتوا يعني باقي خاصها تدليك. هانتوما البنات كما كتشوفوا العجين هي بعد ما دلكتها باش كتعرفوا انا الدلكات. يعني فقط البنات انا كنعرفوا كلكم ما شاء الله المتتبعين عفوا ديالي كيعرفوا يدلكوا العجين. فقط انا كنوضح المساله بالنسبه للمبتدئات. العجين خاصها تكون ملساء وكتطقطق لكم خلال ملي كتكونوا تدلكوا، زائد التجربه اللي بغيتكم. في الاول شفتوها كتقطع، ملي كدلكوها ما كتبقاش تقطعها. شفتوا الا ما تقطعش لكم عرفوا العجين راه دلكات. دابا غنخليها واحد الساعه ترتاح وتلاقى. هانتوما البنات كما كتشوفوا الحجم ديال الكوس هو الظهر. العجين ديالو البنات زوينه، غادي ان شاء الله الا جربتوه سيصبح معتمدا عندكم. كنحاولوا نديكازيو العجين ونجيبوا اللاطه ديالنا. هنا كما كتشوفوا طريفه ديال الشكلاط، شي وحدين ما عندي فيهم الشكلاط. عارفوا الوليدات كيبغيو الشكلاط صافي كندهنو يديروا شويه زيت وكنبداو نصنعوا نكوروا دونك بالحجم اللي بغيتو البنات. انا دابا غنخدم معكم كوس عادي جدا بلا عبار بلا والو. البنات هنا عندي الشكلاط، عندي الشكلاط عندي 3 طريفات باش يلا يبان زوين. بغيو الوليدات صافي كنشكلوه هنايا بحال هاد الشكل هذا الكبيرات صافي. نحطو الكوس ديالنا وكونوا على يقين البنات لا جربتوا هاد الكوس سورتو انه ما فيش البيض وما فيش الزبده وناجح.
اللي بغا ما يديرش الشوكولات ما يديرش الشوكولات. قلت لكم هنا على قبل الوليدات ندير لهم الشوكولات. هادو البنات الكوتي والفطور. صافي غنكمل البنات الكورس ديالي وانا معاكم. حنا كما كتشوفوا بعد ما كملت الكويرات دابا غنضغطوا عليهم بيدينا شويه. بالنسبه يعني ما غنخليهم يخمروا، ما غاديش في الاول خليناهم يخمروا ساعه، مي دابا غنخليهم ربع ساعه. هانتوما البنات كما كتشوفوا الكورس بعد ما اختمل ليا دهنتو بيضه كامله. والبيضه البنات ضروري ديروا فيها اما بودر فاني ولا ديروا فيها شويه الملح باش ما تبقاش هذيك الرائحه ديال البيض، علشان ما تبقاش ريحه البيض اضفنا في البيض الملح. سمحوا لي البنات نهضر شويه بالمصريه رغم انني لا اجيدها، ان معايا متتبعات مصريات دوك تما بغيناهم يتعلموا الطبخ المغربي ويجربوه، اكيد غادي يعجبكم البنات. وحنا بدورنا غنجربوا الطبخ المصري ديالكم. كنرشوا الزنجلان كنرشوا الزنجلان. بلات غير الكورس درتو كبير، عذروني راني عيانه والله العظيم صحيا، راني زربت واحد السرعه فائقه باش وجدت هادشي. يلا غندخلو الفران يتحمر ونطلقوا. دابا غنمشيو نوجدوا واحد المسمنات البنات كيجيو لذات بزاف، فقط مكونات جد بسيطه. بالنسبه للقرعه البنات انايا ملي كتبقى ليا 2 حبات ديال القرعه صافي تنفكر انني ندير مسمن معمر. هنايا غناخذ واحد الكفته هي كانت بقات ليا دونك تقريبا شي 150 غرام اللي عندكم البنات. وهنا البصله 2 بصلات والقرعه خديت 2 قرعات. بالنسبه للتوابل غنخدم فقط الكمون والملح. هاد الكفته والقرعه فقط كتحتاج هاد التوابل والزيت باش غنشحر هاد المكونات، نشحرهم البنات ونطلقوا. البنات هنا غنديروا مقله سخون، زويته ديالنا حتى كذلك سخون شويه، عاد نضيفوا البصل. المهم البنات انا خديت شويه الزيت درت فيه واحد شويه تحميره باش يعطيني اللون، يعني العين كتاكل قبل وكندير فيه البنات باش يجي زوين ومسمن ويجي منفوخ فاش كنقولوا. ندير واحد هنايا الا كانت كميه كثيره ندير خماره كلها، مي دابا عندي كميه قليله ندير فقط نص خماره ديال الحلوه، لاننا العجين ما دايرش فيها خميره ديال الدار او خميره ديال الحلوه. دونك هنا كنديروا الزيت حاول نديروا الطريقه كيجي مسمن زوين صافي. وغنقرصوا المسمنات ديالنا. الطريقه ديجا كدرتها لكم، كنقرصوا العجين على هذا الشكل، كنرشوا الزيت ديالنا اللي درنا فيه التحميره باش يعطينا اللون، وكنديروا شويه ديال الحشوه ديالنا ديال الكفته القرعه على هذا الشكل. غندير وسط وحده وسط وحده. كندرسو المسمن ديالنا على هذا الشكل، وغنديرو المسمن يستوي فوق المقلاة بعد ما تسخن. من تسخن المقله غادي نديرو المسمن ديالنا يطيب على الجهتين. هانتوما معايا وغتشوفوا. هنا عندنا هاد الزيت مره كنرشو علشان ياخذ اللون الجميل الحلو زيكم. كذلك المقلاة ساخن نستعين بسباتول المغربي. شفتوا؟ نتمنى الصورة تكون واضحة لكم. هانتوما البنات كما كتشوفوا هانتوما العجين كيبان لكم من هنا بانه العجينه وزوين. الخماره ديال الحلوى كتخلي انه كيجي مفشفش. كما كتشوفوا اخواتي هذا هو الشكل النهائي ديال الكورس ديالنا، كيجي خطير البنات. وشوفوا النتيجه كتبان قدامكم، كيجي مفشفشا. هانتوما شفتوا انه ما فيش البيض ما فيش الزيت، ولكن الزبده كتعطي واحد الهشاشه. وهذا البنات مسمن خلا اقسم بالله حتى كيجي خطير البنات في المذاق، رائع. والتحميره البنات لاحظتوا بان الناس اللي تيبغوا المسمن يعني سواء في المحلبات ولا هذا كيديروا الزيت في التحميره وكيديروا الخماره ديال الحلوى باش كيجي يعطي اللون وفي نفس الوقت كيجي مفشفشا. نتمنى البنات هاد الوصفتين يكونوا ينالوا الاستحسان ديالكم، وإلا عجبوكم بارطاجيو مع العائله ديالكم واصدقاء. ما تنسوناش البنات باللايكات
وتفعيل الجرس باش يوصل لكم كل ما هو جديد، وان شاء الله يكون غير الجديد وبالصحه والراحه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.